بسم الله والابن والقدس الاله الواحد امين. هكلمكم عن دروس مستفاده من قصه حصلت في العهد القديم اثناء وجود بني اسرائيل 70 سنه في ارض السبي. انتوا عارفين في تاريخ عهد اسرائيل انهم قعدوا 70 سنه في السبي اللي هو مملكه يهوذا عند نبوخذ نصر ده اللي كان في العراق. بعد 70 سنه صدر قرار، مملكه بابل خلصت وجت مملكه اللي بعدها اسمها مملكه فارس. فالفرس قالوا ايه؟ اللي عايز يرجع. تعالوا نتصور مع بعض صعوبه الامر. يعني انتوا لو جيتوا من بلادكم، مشيتوا من السودان، من مصر، من اي حته، وعشتوا هنا 70 سنه، وبعد 70 سنه قالوا لكم ده البلاد بتاعتنا بقت حلوه خالص، روحوا عشان تعمروا الكنيسه اللي كانت خربت. بعد 70 سنه مين اللي عايز يرجع؟ بقالكم 70 سنه بره البلد، اللي عايز يرجع هيكون عنده كام سنه؟ معدي بقى ال70 90 مثلا، يبقى نفسه يرجع بس ايه؟ يعني صحه مش مساعده. يقول للاولاد الصغيرين يا اولاد روح، يقول لك احنا ما نعرفش حاجه هناك، ما عمرنا مشينا هناك، نرجع نعمل ايه؟ هو ده اللي حصل في بني اسرائيل 70 سنه في بابل، وبعدين يقول لهم يلا عشان ترجعوا تبنوا الهيكل. نرجع فين؟ نرجع ايه؟ ما فيش اي حماس لاننا نرجع، ده غير حماس الثانيه اللي الموضوع قصدي ما فيش تحمس اننا نرجع يعني. فنرجع نعمل ايه؟ المهم ربنا قعد يحركهم عن طريق الانبياء، واحد اسمه عزرا، واحد اسمه نحمية، ورجع في الرجوع الاول لعزرا 42,000 واحد، ده رقم مش قليل. 42,000 تحمسوا ورجعوا من العراق. طبعا ما فيش طيران زمان، فركبوا الحاجات البسيطه اللي موجوده، وبصعوبه شديده وصلوا اورشليم. قالوا بس احنا نقعد هنا شويه نستريح من السفر، واحنا يهود كل واحد يبني البيت بتاعه عشان نقدر نعيش في البلد دي، وبعدين نبني الهيكل. كلام جميل. جايين من العراق، الهدف الاساسي من هناك لغايه هنا انهم يعملوا ايه؟ ركزوا معايا، يبنوا الهيكل. قالوا طب بس نبني البيوت بتاعتنا الاول وبعدين نتجمع نبني الهيكل. نسيوا نفسهم 15 16 سنه. واخدين بالكم؟ ال 15 16 سنه دول كل واحد قاعد يبني في البيت بتاعه ويزين في البيت بتاعه ويحط من جوه قشره ذهب ويشي بيت جميل شيك، والبيزنس بتاعهم التجاره مشيت شويه، ونسيوا نفسهم. احنا ايه اللي جابنا هنا؟ دول عاملين زينا. ايه اللي جابنا هنا؟ احنا جايين هنا نعمل ايه؟ جايين بس نعيش ولا جايين لرساله ثانيه؟ جايين لبناء الهيكل. واحد يقول لي ما الهيكل ده اتهد، ايه اهميه دراسه الموضوع؟ قصه تاريخيه. الحقيقه طلع ان الهيكل ده رمز لحاجه مهمه قوي. المسيح لما جه فهمها لنا، قال انا ههد هذا الهيكل وابنيه في 3 ايام. فراحوا الناس قالوا هيكل ده قعدوا سنين عشان يبنوا الهيكل، تقول انك بتبنيه في 3 ايام؟ عارفين الايه دي؟ اما هو فكان يتكلم عن هيكل جسده. وجه بولس الرسول بقى فهم الموضوع وفهمه لنا، قال مين هيكل الله؟ قال انتم الله. طلعنا احنا الهيكل. فطلعت قصه بناء الهيكل تساوي روحيا بالظبط قصه بناء حياتنا الروحيه اللي احنا جايين من اخر الدنيا عشان نهتم بيها. فبدل ما نهتم بيها اهتمنا ببيوتنا. فهمتوا الفكره؟ جايين من اخر الدنيا علشان يبنوا الهيكل، نسيوا هم جايين يعملوا ايه. زي احنا ما نبقى عايشين في الحياه وناسين احنا هدفنا ايه. هو احنا هدفنا نشتغل لغايه ما في الاخر تحط دماغك وتسيب الشغل لابنك يقعد يشتغل لغايه ما يحط دماغه؟ هو دي عيشه؟ زي واحد قاعد يشتغل ويجيب فلوس، وبعدين جمع اولاده وهو بيحتضر على السرير، قال لهم يا اولاد ما تعملوش زيي، انا ضيعت عمري كله في الشغل، الحمد لله الشغل كبر بس ما كانش عندي وقت لربنا ولا وقت لاي حاجه. شغل وفلوس، شغال ترمبة فلوس، تضخ تجيب فلوس، وفي الاخر ما تعملوش زي يا اولاد، وحط راسه ومات. ولفت الاجيال وجي ابنه وهو بيموت لما ولاده على السرير قال لهم يا اولاد ما تعملوش زيي وزي ابويا كان قال ما تعملش كده، شغل ومات. والتاني حط راسه ومات. ويلف الجيل اللي بعده، جده الله يرحمه قال، والحكايه مش بتخلص ولا حد بيتعلم. هو احنا جايين الدنيا عشان نشتغل، عشان نبني بيت، عشان تعمل مشروع والمشروع ينجح، وبعد ما ينجح تسيب المشروع وتسيب كل حاجه وتنك مروح؟ انت ايه هدفنا في الحياه؟ القصه دي بتفهمنا قصه بناء الهيكل، كيف نبني حياتنا وما ننساش هدفنا. احنا ربنا اوجدنا ليه؟ بنعيش على الارض 60 70 80 90 100 ليه؟ عشان نعمل ايه؟ عشان نستعد للي بعد كده. الحقيقه هم ما فهموش ونسيوا. لما نسيوا ربنا كمان ما سكتش، بعت لهم واحد اسمه حجاي، نبي من الانبياء الصغار، من كلمه حج فعلا، لان هم كانوا بيروحوا يحجوا في اورشليم في العيد، فعشان كده اسمه نفس المعنى، معناه عيدي، معنى اسمه عيدي اللي هو اللي احنا بنقول ده حج، جايه من الكلمه دي. حجاي ده جاي يقول لهم يا جماعه انتوا مش فاهمين، انتوا بتعملوا ايه هنا؟ بقالكم 15 سنه بتتجمعوا عشان توضبوا بيتكم، ما فهمتوش ربنا جايبكم ليه؟ فوقوا بقى. يبقى كانت رساله حجي ان يقول للناس فوقوا بقى، ما تخليش الدنيا تاخدكم وتقضوا ايامكم في المباني بتاع بيوتكم
فجه حجاج يقول ايه؟ هكذا قال رب الجنود، الرساله النبوه بتاعته اللي جايبها من ربنا. هذا الوقت، هذا الشعب قال ان الوقت لم يبلغ وقت بناء بيت الرب. اول حاجه عطلت بناء الهيكل ايه؟ ان الشعب قال ايه؟ مش دلوقتي. احنا من ناحيه المبدا ايوه احنا جايين من اخر الدنيا عشان نبني الهيكل، الكلام ده كلام مهم جدا، لازم نبني الهيكل، بس الاول نشوف بيوتنا وبعدين نتجمع نبني الهيكل. كلام جميل، بس شويه، بعد شويه ابونا يقعد معاك ويقول لك لازم تبطل مشغوليات وتدي وقت الكنيسه، تقول له كلامك صح مظبوط، بس المشروع ده يخلص وهتلاقيني كل يوم في الكنيسه. المشروع ده عمره ما يخلص، عشان لما يخلص هيطلع مشروع تاني والحكايه ما بتخلص. فهو ساعات بنبقى مقتنعين بالفكره، ايوه لازم الواحد يتوب، اللي بنعمله ده غلط غلط لازم، بس شويه صغيرين، شويه صغيرين دي عمرها ما بتحصل. فاول مشكله بيحطها الشيطان كعقبه انك تبقى مقتنع تماما بس تقول بس بعد شويه، بعد شويه، شويه دول مش هيجوا ابدا. فبيقول اول مشكله هذا الشعب قال ان الوقت لم يبلغ بعد، الوقت لسه ما جاش، احنا مقتنعين لازم ندي بس مش دلوقتي. تاجيل. ياما حاجات الشيطان لما يلاقيك مصمم تعملها ما يقولكش لا، يقول لك حاضر حاضر بس اجلها شويه، اجلها شويه صغيرين، تقعد طول عمرك تاجلها لغايه ما تتكل على الله. مشكله التاجيل، تبقى مقتنع جدا بس بتاجل، تاجل توبه، تاجل قراءه في انجيل، تاجل ان انت تصلي. انا لازم اصلي، انا فعلا يعني ايه ما اصليش؟ لا لا من بكره ان شاء الله، ومن بكره خليها بكره، كل سنه وانت طيب. زي ما الولاد بيعملوا في المذاكره، لازم اذاكر، حط جدول المذاكره، الجدول يبتدي من بعد بكره عشان بكره هنخرج نتفسح، الجدول يبتدي من بعد بكره، وبعدين نيجي بعد بكره نحط جدول يبدا من الاسبوع الجاي عشان ما نذاكرش. مش كنا بنعمل كده زمان؟ التاجيل اول مشكله تعطل بناء بيت الله وحياتنا الروحيه، انك تبقى مقتنع جدا بس تقول بعدين. ربنا بقى لما لقاهم مش فاهمين بعت لهم واحد زي ابونا كده، لما يجي يقول لك انت مش فاهم اللي بيحصل معاك، طب افهم. حجي فهمهم حاجه تانية حصلت معاهم، قال لهم انتوا مش زرعتوا كتير، مش قلتوا تعملوا مشاريع، مش جيتوا وقلتوا كل واحد يعمل مشروع؟ طب المشاريع مشيت؟ يقولوا لا للاسف ما توفقناش. قال لهم ايه رايكم بقى ان ربنا بعتني اقول لكم ان هو اللي كان بيفشل لكم المشاريع؟ ليه؟ عشان ترجعوا له. كنتوا تزرعوا كتير وتلاقوا الزرع ما بيجيبش المحصول، وانت متفق مع الناس هتشتري محصول بثمن كذا وهتطلع كذا كيلو، تلاقي ما طلعش ربع المحصول وتخسر خساره كبيره. مش حصل معاكم؟ يقولوا ايوه حصل. كنتوا بتاخدوا فلوس كانها بتتحط في كيس مخروم، عارفين الواحد لما يكون جايب شوال مخروم ويحوش فيه الفلوس، اسمها ما فيش بركه. زي انت تقول لربنا انا مش فاضي مشغول عندي شغل، تقعد تشتغل وتجيب فلوس، تجيب فلوس قد كده ومفيش بركه في البيت، فلوس بتروح عماله تتصرف وتتسرق وتتعمل، مفيش بركه. بس هم ما فهموش. مين اللي فهمهم؟ حجي. بصوا حجي قال لهم ايه؟ زرعتم كثيرا ودخلتم قليلا. كنتوا بتزرعوا كتير يطلع قليل، تاكلون وليس الى الشبع، تشربون ولا تروون. تشربوا يعني عارفين تشربوا ازاي كده؟ عشان ايه؟ عشان اضحك عليكم واشرب. تشربون ولا تروون، تشربوا ما فيش فايده. تكتسون تلبسوا ولا تدفئون، كلها كنايه عن انك بتعمل حاجه ما فيش بركه. مش ساعات الواحد يلاقي الدنيا ملطشه معاه؟ في واحد يلاقي الدنيا ملطشه معاه يفهم ان ربنا عايز يقول له حاجه، وفي واحد محتاج واحد يفهمه زي شعب اسرائيل. بعت لهم حجاي قال له طب انت ما فهمتش، طب ايه رايك بقى ان اللي حصل ده معنى كده؟ تقعد مع ابونا يقول لك انا شايف ان ربنا بيقفلها في وشك عشان يقول لك بلاش الموضوع ده. رحت تفتح مشروع والمشروع مش ماشي، رحت تسافر والدنيا ملطشه، يبقى بلاش. او توب وارجع لربنا، الرساله معناها كده. وهنا يحضرني ان انا لازم اكلمكم، لماذا يسمح الله لنا بتجارب وضيقات؟ ليه بقى؟ هو غاوي ينكد علينا؟ ربنا بيحب يشوفنا نتألم؟ يحب يشوف اولاده بيمروا بظروف صعبه جدا جدا وعمالين يصرخوا؟ الحقيقه لا. انما يعمل ايه؟ زي اللي نايم على السرير ومش عايز يصحى، امه بتصحيه بالراحه ما بيصحاش، تشد الغطا من عليه ما بيصحاش، تهزه بقى عشان يصحى ما فيش فايده، تكب عليه ميه. مش بيحصل كده؟ مش عايز يصحى الواد. ساعات انت بتبقى نايم نوم تجيل شديد، مش عايز تصحى، مش عايز تفوق، يقوم ربنا خبطك خبطه بقى توجع. ايه ده؟ ليه بيحصل كده؟ يقول لك ما انت مش نافع معاك الذوق. هو انا يعني غاوي اوجعك؟ انت مش جاي معاك الا كده، لازم الطش لك. للاسف ساعات يحصل كده، وساعات ربنا يلطش لنا والدنيا تلطش معانا نرجع لربنا، وساعات ما نفهمش ونبعد اكتر. يعني ساعات الرساله توصل صح فتفهمها، وساعات للاسف الرساله تخليك تزداد توهانا. واحد ربنا يجيب له تجربه او ضيقه
ويقعد يصلي يا رب شيل الموضوع ده. هو اساسا ما كانش بيصلي خالص، لكن لما ابنه عيه راح عند ابونا وراح ما عندك زيت يا ابونا. هو ما كانش بيدور عمره على زيت ولا على سمنه ولا على حاجه. دلوقتي بقى ايه؟ فين الزيت وفين ابونا وفين الواد عيان. ولاقي الحاله بتزداد سوء وممكن الواد ضاع. ايه ده؟ ما هو مش نافع الذوق. بس قربنا لربنا، جت تجربه بس قربت لربنا. تقعد تصلي المشكله تتحل، ما تتحل تزداد سوء. زي واحده بنت راحت مدام كده، راحت لابونا قالت له يا ابونا بنتي السنه دي في البكالوريوس هتديك الجدول الامتحانات. يعني قصتك مش لازم تصلي لها، يعني اصل قصتك السنه اللي فاتت صليت لها بركه صلواتك ما نجحتش في ولا ماده يعني. فالسنه دي هتديك الجدول، معلش يعني انت راجل بركه وكل حاجه بس سيب البنت خليها تعدي. صلاتك جابت نتيجه عكس المتوقع. مش ده المفروض. المفروض لا، المفروض ان احنا نصلي ربنا يعمل اللي هو شايفه. حتى احنا في ايمان الكنيسه لما بنصلي سر مسحه المرضى ابونا يصلي القنديل العام، القنديل يصلي للمريض يقول له ايه؟ اشفي يا رب فلان. وفي جمله كده مكتوبه تحت، مكتوب عليها في الكتاب يستحسن ان تقال سرا. يا رب تشفيه وان اردت ان تاخذ نفسه فليكن هذا بيد ملائكه نورانيين. مش معقول نجيب ابونا يصلي المريض في البيت يقف بالصوت العالي يقول وان اردت ان تاخذ نفسه، المريض هيطب. فبنعملها ازاي؟ اشفي يا رب فلان كده. مش لازم يسمع هو الكلمتين دول، بس الكلمتين دول معناهم ايه؟ احنا بنصلي على حاجه لكن اعمل اللي يعجبك. احنا مش بنقول لك هي دي يعني هي دي يا رب البنت دي تتخطب للواد ده، انما اذا كان الموضوع هيبقى مشاكل كتير يا ريت الموضوع يبوظ يبقى بركه. ببركه صلواتك الموضوع فك، مفيش مانع. اما يفك احسن ما الدنيا تخرب بعدين. فاهمين الفكره؟ فساعات ربنا يسمح بضيقه ونقعد نصلي ما يحصلش اللي احنا عايزينه، بس بيحصل فينا حاجات مهمه قوي. زي واحد كان حجر قدام بيته فراح يصلي ربنا الحجر يا رب ده عايز ازقه مش عارف امشي، كل ما اجي اخرج بيعاكسني. قال له اقعد زق فيه شويه وهو كل يوم هيتزق 2 3 مللي هتلاقي بعد سنه كده اتحرك شويه. قعد الراجل يسمع كلام ربنا، قصه رمزيه، ويزق الحجر. وبعد سنه وقف يصلي قال له يا رب انا بقالي سنه بزق في الحجر ما اتحركش ملي، ده انت بتضحك عليا ولا ايه؟ قال له لا بس بص في عضلاتك حصل ايه؟ مش عضلاتك اتغيرت؟ التغير ما حصلش في الحجر، المشكله زي ما هي بس انت اللي اتغيرت ولا لا؟ قال له بصراحه فاهمين حاجه؟ ساعات تقعد تشتكي ربنا من وضع مضايقك وربنا يقول لك خليه ده كويس عشانك، انك هتقعد تصلي. انت عمرك ما كنت بتصلي، هو انا كنت بعرف اخليك تقعد تصلي ابدا؟ لما جبت لك المصيبه دي اتعلمت الصلاه، اتعلمت فين التناول، عمرش كنا بنشوف وشك هعمل لك ايه. فالضيقه احيانا تخلي الانسان يفهم، وساعات تخلي زي اصحابنا بتوع سفر حجاي دول ما فهموش حاجه. الشغل لطش معاهم، يزرعوا مفيش محصول، يشربوا، عارفين يشربوا ازاي ولا كده؟ يشربوا ما يرتووش، يلبسوا ما يكتسوش، او يكتسوا ما يتدفوش، ما فيش بركه. فهموا؟ لا. راح جه حجاي قال لهم افهموا بقى اللي بيحصل معاكم ده غلط. فاحنا الضيقه تقربنا لله وتدينا فرصه اننا نفهم اذا كنا عندنا الحس الروحي او البصيره الروحيه، ما يبقاش عندنا عمى روحي ومش عايزين نفهم. في الضيقه بنتعلم ندور على القديسين وبنفكر على ماري جرجس وماري ونستدعيهم، والحقيقه احنا عمرنا ما كنا بنعمل كده. في الوسع بنروح نتفسح في تركيا، ولا بتتفسحوا فين هنا؟ زي الناس عندهم مشكله يقفوا يصلوا ابونا والزيت والتناول، واول ما المشكله تتحل على المصيف على طول. عشان ايه؟ اتخنقنا بقى. ده الطبيعي. انما طول ما كانت الضيقه موجوده، طول ما كانوا واقفين على رجل بيصلوا. فساعات ربنا يقول ايه رايك نرفع الضيقه ولا نخليها شويه؟ خليهم كده يتمتعوا بيا شويه. ساعات ربنا يلاقي ما فيش فايده الا كده، وساعات يعمل كده يلاقينا مش فاهمين. في الدقيقة بندور على القديسين. في قصة في العهد القديم بتاعت واحد اسمه إليشع. إليشع ده كان قديس، كان حرب ما بين إسرائيل وسوريا. فجري ملك سوريا كل ما يجيب الجيش يهجم على إسرائيل يلاقي إسرائيل الجيش مستعد ومستنيه. مين اللي بلغ إننا هنعمل هجمة؟ المفروض إنها هجمة فجائية سرية ما حدش يعرف لا الميعاد ولا المكان. مسك القادة بتوعه، واحد فيكم خاين، كل ما نهجم عليهم نلاقيهم مستنينا. مين اللي بيقول لهم المواعيد؟ واحد قال له مفيش حد، ده هم عندهم قديس اسمه إليشع. إليشع ده رجل الله، ربنا بيقول للملك، الملك بيجيب الجيش. قال طيب يبقى احنا بنحارب إليشع. خد الجيش كله وحاول قلاية إليشع. إليشع راهب متوحد قاعد لوحده في قلاية وعنده تلميذ طالع يملى ميه الصبح، رجع مخضوض بيقول لإليشع ايه؟ يعني اعتقد ان احنا ضعنا. قال له ليه؟ قال له اطلع شوف الجيش كله محاوط القلاية بتاعتنا، احنا ضعنا. قال له يا نهار ابيض، هو انت كده يا رب افتح عينين الغلام خليه يشوف مين اللي معانا. فعينيه اتفتحت، بص في الجبل لقى ملائكه ماسكين سيوف من نار كتير والجبل مليان. قال له مين دول؟ قال له دول الناس اللي معانا. قال له لا مش مهم الناس اللي بره دي خالص، اذا كان كل دول معانا. فالضيقه بتفتح عينينا على المعونه الالهيه
اللي فيها القديسين. بقيت القصه انه خدهم طلع لهم إليشع، قال لهم انتوا عايزين مين؟ قالوا فين إليشع عشان يموتوه. قال لهم بصوا امسكوا في بعض كده وانا اوديكم عند إليشع. يا رب اضربهم بالعمى. كل الناس اتضربت بالعمى مش شايفين، كل الجيش. قال لهم كل واحد يمسك في جلابيه اللي قدامه ويمشي ورايا. مشي وراهم لغايه وسط البلد في السامره في الميدان، وحطهم وصلى، فتح عينيهم لقوا الجيش محاوطهم. قالوا ايه ده كمين؟ الملك يقول له ايه؟ اضرب يا ابي، يعني تحب اخلص لك عليهم؟ قال له لا سيبهم بس، روحهم واكلهم وما يعملوش كده تاني. فالضيقه بتفتح عينينا على القوات السمائيه وعلى عمايل. هي المعجزات لما تراجعوا حتى المعجزات اللي بتحصل من القديسين حصلت الا في الضيقات والشدائد. اللي اتشافها بمعجزه واللي ظهر له مريمينا واللي مريم. حصلت اي معجزه في ظروف عاديه بدون داعي؟ لا طبعا، لازم يكون في ضيقات. فمن بركات الضيقات اللي بيسمح بها ربنا انها بتقربنا للمسيح والعذراء والتناول والقديسين، وبنتعامل معاهم وبنشوف معونتهم. سمح الله بضيقه لشعب لم يفهم، زي ما سمح بضيقه لواحد اسمه فرعون. فهم حاجه؟ كل مره ياخد الخبطه، فاكرين ضربات العشره؟ ياخد الخبطه يقول له خلاص خلاص انا اتوجعت، اوعدك بس المره دي تتفك المره دي، يرجع اوحش من الاول. لغايه ما في 10 مره قالوا له ايه؟ هلك. ده النوع الوحش قوي. ربنا دخله في ضيقه بدل ما يفهم. في واحد ربنا يدخله في ضيقه مننا يقعد يصلي ويبقى كويس قوي، اول ما تتفك يرجع تاني يعمل الحركات اللي ملهاش لازمه، يخبطه في ضيقه تانيه 3 4 5. شوف ربنا طول باله على فرعون 10 مرات، مش عايز يفهم، خلاص بقى انت حر. كانت النتيجه انه هلك. لكن في ناس دخلت في ضيقه تابت وتذكرت شرورها. فاكرين اخوات يوسف؟ فاكرين القصه بتاعت اخوات يوسف بعد ما رموه في البير وقعدوا يتفرجوا عليه وهو بيموت ومنتهى القسوه؟ ضميرهم مات ولا حصل حاجه. لفت الايام وحصل مجاعه وابوهم بعتهم عند يوسف، ويوسف عرفهم انهم اخواته وهم ما عرفوهوش. يوسف بيتكلم فرعوني وهم بيتكلموا عبري، بس يوسف بيعرف عبري كويس. فراح يوسف حط لهم كاس فضه في الشوال بتاعهم، وبعد ما مشي وبعت وراهم ناس قال لهم انتوا سرقتوا. جم ما سرقوش، فتشوا لقوا الفضه، قال لهم انتوا حراميه، ارميهم في السجن. لما اترموا في السجن وقفوا قدام يوسف بيتكلموا بالعبري، وفاكرين يوسف بقى ايه؟ ما بيعرفش عبري. راح راؤوبين يقول لهم ايه؟ هوذا دم يوسف اللي عملنا فيه زمان، اللي عملناه زمان بيطلع فينا. فاكرين لما ظلمنا؟ ادينا شايفين اللي بيحصل. ده عدل ربنا، زي ما ظلمنا الواد ورميناه وما اشفقناش عليه وبقى يبكي ولا رحمناه، ادينا بنتظلم اهو. مش قلت لكم بيتكلموا بالعبري؟ فاكرين ايه؟ يوسف مش فاهم. يوسف فرح جدا من جوه وراح داخل يصلي ويبكي، ما استحملش. ليه؟ لانه عارف انهم تابوا، عارف انهم لما اترموا في الضيقه دي فاقوا لنفسهم. دول كانوا قلب قاسي، كانوا هيموتوه ولا فرق معاهم. لما لفت الايام واتظلموا افتكروا احنا معناها خطيه قديمه، يعني مش اول امبارح، بس ايوه احنا عملنا كده ونستاهل اللي بيجرى لنا. دول كانوا على فكره كويسين انهم تابوا. في ناس يترموا في ضيقه يزدادوا جحود، زي واحد اسمه أخازية. لما أخازية ما بيفهمش حاجة خالص. أخازية ده متعب جدا، ده ابن أخاب. ابن أخاب، عارفين أخاب وإيزابيل الأشرار اللي كانوا بيخلوا الشعب يعبد الأوثان؟ أخازية ده كان بيجبر الشعب على عبادة الأوثان زي أبوه وأمه. أخازية ده ربنا حب يرميه في ضيقة، فوقع من البلكونة من الشرفة كل عظمه اتكسر. من زمان ما كان فيه طب. فلما عظمه اتكسر راح يعمل ايه؟ يتوب؟ لا، بعت لإله الذباب، كانوا عاملين له دبانة كبيرة وثنية، بعت مرسال يسألهم أنا هخف ولا هموت؟ بيسأل الدبان اللي هو إله الدبان، يعني هخف ولا هموت؟ فإيليا سمع فقابل المرسال اللي هو المجموعة اللي بعتها، قال لهم هو خلاص ما فيش إله في إسرائيل لدرجة إنه رايح يسأل إله الوثنيين هخف ولا هموت؟ قولوا له يتوب. فجريوا وراه وراحوا للراجل اللي مكسر على السرير، كل عظمه مكسر بيموت. قالوا له قابلنا واحد شكله، قال لهم ده ايليا اللي كان تعب ابويا وامي، هو لسه عايش وهو مكسر، مش يتوب بقى. بعت فرقه من 50 واحد يموتوا ايليا. فراحوا 50 واحد، قائد ال50 وقف لايليا بمنتهى العجرفه يكلمه. ايليا فوق في الجبل بيقول له الملك بيقول لك انزل بسرعه يا رجل الله عشان تقابله. قال له رجل الله؟ يعني انت عارف ان انا رجل الله؟ طب ما دام انا رجل الله تتشق الارض وتنزل نار تاكلك انت وال50 اللي معاك. فاتشقت الارض والنار كلته. مش يتوب، بعد 50 تاني، والتاني كلمه باكثر عجرفه. قال له بيقول لك انزل بسرعه يا رجل الله. قال له كويس برضه ان انت عارف ان انا رجل الله، ما دام انا رجل الله
تنزل نار تاكلك انت وال50. وقد كان مش يتوب بعد 50 تالت راح له قائد ال50 التالت قال له انا ماليش دعوه، هو اللي بعتني انا شفت اللي حصل قبل كده، بس انا هعمل ايه؟ انا عبد المأمور. قال له طيب انا جاي معاك. راح معاه وراح له على السرير قال له انت عايز تعرف انت هتموت ولا لا؟ انا بديك فرص تتوب، مش عايز؟ طب يا سيدي هتموت. وفعلا مات. اهو ده كانت قدامه اتخبط خبطه واثنين، والرساله مره واثنين ومفيش فايده، وفرعون قدامه 10 خبطات ومفيش فايده. والناس اللي بنتكلم عنهم دول في سفر حجاي الدنيا لطشت معاهم ومفيش فايده. جه واحد يفهمهم. القصه بقى كملت كويس انه جابت نتيجه. يقول لهم هكذا قال رب الجنود اجعلوا قلبكم على طرقكم. mind your steps in English يعني ايه؟ فكروا انتوا بتعملوا ايه. ساعات وانت ماشي في مطار كده تلاقي mind your steps، يعني ركز في اللي انت في طريقك، تأمل ما تمشيش وانت سرحان. mind your steps يعني فكر، اقعد اقف كده مع نفسك واللي بيحصل معايا كده ربنا عايز يقول لي ايه؟ ليه كل ده بيحصل؟ مفيش حاجة بتحصل صدفة، كله بترتيب إلهي. ما دام بيحصل كده يبقى ربنا عايز يوصل لي رسالة. تأمل في حياتك ليه بيحصل كده وافهم، شوف ربنا عايز يقول ايه. ليه كده انا مش متوفق في كل حاجة وكل حاجة في ليه؟ ربنا عايز يقول ايه؟ طب والحل ايه؟ في سفر حجاي قال لهم اصعدوا إلى الجبل وأتوا بخشب وابنوا البيت فأرضى عليه وأتمجد قال الرب. هقراها تاني وقولوا لي دول كم خطوة نحل بيها أو كيف نبني لحياتنا الروحية التي تهدمت رغم ضيقات الله ولم نفهم. اصعدوا إلى الجبل وأتوا بخشب ابنوا البيت فأرضى عليه. كم خطوة؟ أول حاجة إيه؟ يعني إيه نصعد الجبل؟ صعود الجبل ده سهل ولا عايز مجهود؟ مجهود، مش كده؟ حد منكم راح الجبل بتاع دير بنطونيوس؟ كنا زمان واحنا شباب نطلع مرتين ثلاثه في اليوم. اخر مره رحت قلت لهم انتوا اطلعوا وانا هشاور لكم اطلع فين؟ ما خلاص كبرنا مجهود طلع الجبل، واللي عنده القلب واللي عنده الضغط خلاص بقى كل سنه طيب. الشباب يطلع الجبل يهد الجبل كمان ولا تفرق معاه. يعني اتعب، اوعى تفكر ان انت هتصلح حياتك الروحيه بالتمني. مش عارف مين اللي قال انما الاحلام، انتوا شاطرين في الحاجات دي. انما ايه؟ وما نيل المطالب بالتمني. يعني ما اللي عايز يعمل حاجه مش هيقعد كده ويتمنى الحاجه هتحصل، مش كده. هتبقى عايز تبقى كويس وعايز تخش السماء، اوعى تفكر انك هتخش السماء من غير مجهود. هتتعب طبعا، هتعمل حاجات فيها مجهود. هتصحى بدري شويه عشان تصلي، هتصحى بدري عشان تروح قداس، هتوجد وقت. ما عندكش وقت هتحارب وهتسيب وقت لربنا. يعني ايه ما فيش وقت؟ هعيش طول عمري ما فيش وقت لغايه ما اموت كده وخلاص؟ وبعدين اعمل ايه؟ هحارب، هفضي نفسي بالعافيه. اطلع اعمل مجهود. اللي عايز يخش السماء واللي عايز يبدي حياته الروحيه اوعى يفكر ان هو هيتمنى كده هيبقى قديس. عشان كده القديسين كانوا بيسيبوا كل حاجه ويروحوا يجاهدوا في الجبال، وموضوع كبير. لو الموضوع سهل كان كل واحد منهم وهو في بيتهم بقى قديس. تلاقوا الموضوع لازم يسيب الدنيا ويبيعوا اموالهم، واللي يروح الدير واللي يروح الجبل واللي يروح يستشهد. ابذل مجهود. صعود الجبل لما تبص، مش كلكم بتركبوا طيارات وتبصوا كده تلاقي الحاجه بقى حجمها ايه؟ فين البيت بتاعك ابو 3 مليون ده اللي انت دايخ عشان تجيب القرض البنك وتشتريه؟ من فوق حته بتاع كده ما تسويش 3 تعريف، صح؟ من فوق يعني احتقر العالم كده وما تخليش المشاكل كبيره. في واحد كل مشكله كبيره قدامه وكل حاجه يعني معضله والامر مش مستاهل. انظر للامر فروم اون هاي كده من فوق. كبر مخك. حافظين المزمور ده؟ كبر مخك يقول الرب. احفظوه. مزمور 153. كبر مخك يقول الرب. تلاقي واحد عايز يتخانق معاك تقول له ايه؟ انا مش عايز اتخانق. لسه كنت في مؤتمر بقول لهم جوك كده، واحد لقى واحد مبسوط ورايق كده على طول. قال له انت رايق كده على طول ومبسوط، ما عمريش شفتك لا متعكر ولا متضايق. قال له اي حد بيجي يتخانق معايا ولا يعاتبني جامد اقول له عندك حق وخلاص واشتري دماغي. قال له بس كده غلط. قال له عندك حق. انت هتوجع دماغي. انا مش عايز اتخانق، مش ناوي اتخانق. في واحد عايز يشتري سلامه، وفي واحد بيقول يلا مين يحكني عشان ندب خناق. طب وبعدين هنقعد نتخانق ونضيع ابديتنا؟ ما كفايه خناق، خدنا ايه من الخناق؟ كبر مخك. اللي عايز يطلع الجبل مش كل حاجه لازم، وازاي لازم يكون. يا عم حبيبي عدي الامور، خلي العمر كله هيعدي. هندب خناقه وفي الاخر تسيب الدنيا وتموت الاسبوع الجاي؟ ما خلاص. اصعدوا الجبل. والناس اللي بيصعدوا الجبل اللي هم الكلايمنج دول بيربطوا نفسهم وسطهم في وسط بعض. عارفين ليه؟ عشان لو واحد وقع اتزحلق كده يقوم وزنه يتحمل على اللي معاه على لغايه ما يلحق يمسك تاني.
يعني ارتبط بقديسين، ارتبط بناس كويسين. انت بتتوب وعايز تبقى كويس، ما ترتبطش بناس اشرار كل ما تعمل شويه كويس مع ربنا هم ينزلوك يجيبوك للارض. ارتبط بالكويسين مش باللي بيعطلوك. واحد طول النهار يصلي ويصوم ويجي الكنيسه، وطول الليل يقعد مع ناس اشرار يتكلموا اي كلام ويشربوا ويعملوا اي حاجه، طب ما بيضيع كل البركات اللي بياخدها. وقته بخشب. خشب يعني ايه؟ خشب ده ايه؟ القديسين قالوا اي خشب في الكتاب المقدس ما نعرفش غير خشبه الصليب. وقته بخشب يعني الايه دي تساوي احمل صليبك، ارضى بالصليب اللي معاك، ما تحاولش تتنصل منه. وقته بخشب، احمل الصليب. المسيح قال اللي عايز يمشي ورايا يحمل صليبه ويتبعني. عايز تمشي في سكه المسيح هتتألم. انا مش هقول لكم السكه حلوه، السكه فيها صليب، طريقي كده. عايز تمشي في طريق الرب هتلاقي اولادنا مش بيحبوهم في المدارس، بيتريقوا عليهم. المسيح بتاعكم هيعمل لكم ايه؟ انتوا لسه مش عارف متمسكين بالطهاره، لسه الكلام الفارغ ده اللي اسمه كنيسه مالي مخكم، تريقه وتريقه وانتقاد. صليب طبعا. عايز تمشي في سكه المسيح تحمل الصليب. ابن البيت. بناء البيت يحتاج الى مواد بناء. عشان تبني حياتك الروحيه تحتاج الى مواد. مين يقول لي ايه المواد اللي هتبني البيت الروحي؟ صلاه. حافظين انتوا اسرار الكنيسه، كتب. النهارده القنوات الفضائيه مليانه عظات والتفاسير بقت في كل حته. بس الواحد يبني البيت، ابني حياتك الروحيه. على الاقل كل شهر تقرا لك كتاب صغير، بلاش كتاب كبير. كل شهر تسمع لك كم وعظه وتفهمهم، تفسر شويه في الانجيل وتطبقهم على حياتك. ابني البيت، ما تبقاش يعني ما تعملش حاجه. يرجع ربنا في سفر الحجاج بيقول لهم انا كنت السبب في كل اللي حصل، دعوت بالحر على الارض وعلى الجبال. كانت الدنيا تزرعه، اخلي الدنيا تبقى حر عشان الزرع يبوظ. انا اللي كنت بعمل كده. وكأن الله يكشف انه احيانا يكون وراء سد الطريق قدامنا لكي نتجه الى طريق اخر. كتير ربنا بيعمل معانا كده. فلازم نفهم ان ربنا اللي قافل السكه دي عشان ما نقاوحش ونمشي فيها. كان الجميل هنا حينئذ سمع زربابل وشلتائيل ويهوشع المسؤولين عن العمل، سمعوا كلام وبنوا البيت في وقت. معناها ان الكلام جاب نتيجه. حجاي اول ما قال لهم اعملوا كده راحوا عملوا كده. دول استجابتهم كانت سريعه جدا، وبنوا البيت ودشنوه. وهم بيدشنوا البيت وبيزغرطوا، بصوا لقوا الكبار العواجيز بقى، الكام واحد اللي جم اللي كان عندهم فوق ال70 بكتير، يعني 80 90، اللي شافوا الهيكل الاولاني بتاع سليمان، دول بيزغرطوا شفتوا اخيرا بنينا الهيكل. لقوا الكبار العواجيز دول بيعملوا ايه؟ بيبكوا. قال لهم مالكم في ايه؟ هو ده بيت ده؟ انتوا كنتوا شفتوا الهيكل بتاع سليمان؟ حسرة على الخيبه اللي انتوا فيها. عملتوا ايه؟ ايه عملتوا؟ فرحانين على ايه؟ ايه اللي انتوا عملتوه ده؟ ده انتوا ما شفتوش هيكل سليمان. اسمهم عواجيز الفرح. عارفين الناس فرحانه ودول بينكدوا عليهم. بيعملوا ايه بقى عواجيز الفرح دول؟ بعد ما انت تتعدل شويه وتبقى كويس ربنا يرزقك بواحد يقطمك. عملت ايه بقى؟ ان شاء الله شاطر يا اخوي، بقيت تروح الكنيسه نفسك تتسد، يقطمك ويجيب لك احباط. بدل ما كنت ناوي تكمل مش فارقه، كلها محصله بعض. لا مش محصله بعض. اوعى يجي لك واحد يطفي فرحتك باللي عملته ولو كان قليل. فراح ربنا فهمهم مفهوم جديد، قال لهم على فكره كرامه الهيكل مش في ان المبنى يبقى فخم ولا المبنى يبقى فقير. افرضوا ان احنا عندنا كنيسه كلها ذهب وغنيه جدا والمسيح مش فيها والناس كلها عماله تستعملها كمتحف. مش في كنائس في اوروبا غنيه جدا وجميله وكلها رسومات ونقوشات، وكل الناس الاجانب يدخلوا يقولوا اوه ايه بقى عملنا ايه؟ وفي ناس فقراء في قريه بيأجروا لوح مقدس وبيأجروا عش صفيح وبيقفوا يصلوا والمسيح موجود. انهي احسن؟ انهي قدام ربنا يفرح؟ المكان التعبان اللي فيه المسيح ولا المكان الفخم اللي تحول متحف او يعني اي حاجه وبيتخانقوا فيه؟ كنيسه كلها ذهب والناس ما بتحبش بعض والناس بتتخانق احسن، ولا كنيسه كلها اي حاجه والناس فيها محبه؟ انهي احسن؟ انهي احسن قدام المسيح؟ فهو هنا بيقول لهم كرامه الهيكل مش في المبنى. افهموا بقى، مش كرامه الهيكل في الصوره حلوه ولا ذهب ولا شكلها ايه. كرامه الهيكل ان انا اكون موجود. كرامه حياتك الروحيه مش انها تعجب الناس. كرامه حياتك الروحيه انها تعجبني انا. انت مش هتعجب الناس ليه؟ لانك عايش ماشي عكس التيار. انتم لستم من العالم لذلك يبغضكم العالم. احنا بنعلم ولادنا ايه في الفلوس؟ فلوس ما يهمكش، ادي الفلوس لربنا. اللي معاه ثوبين يكتفي بثوب واحد. المهم ان انت المسيح يكون في حياتك. العالم بيعلم ايه من ناحيه الفلوس؟ اللي معاه قرش
برافو عليكم حافظين ايات. ايه اللي معاه قرش يساوي قرش دي؟ يعني خلي الفلوس دي اهم حاجه. يقول لك وتشتري دي ليه كده؟ نشتريها من المكان ده عشان نوفر مش عارف كام ايه كام سنت. يا عم خلاص. لا، بيعلمك ان الفلوس دي حاجه مهمه جدا، لازم توفر عشان تبقى بخيل. عشان ايه؟ انت لما تيجي تنادي بمبادئ عكس مبادئ العالم تتوقع ايه؟ العالم بينادي بالطهاره، بعدم الطهاره، وانت متمسك بالطهاره. العالم بينادي بمحبه السلطه، وانت بتقول مش مهم، كفقراء ونحن نغني كثيرين. كل مبادئك عكس، هيحبوك ليه؟ متوقع ايه؟ متوقع ان انت عمال تتكلم وتقول للناس اهم حاجه ان الواحد يعيش مع ربنا، ويقول لك انت مدروش؟ فين متع العالم اللي بتتمتع بيها؟ زي واحد كان بيقول لواحد بتشرب سجاير، قال له لا. بتشرب خمره، قال له لا. قال له امال بتعمل ايه في حياتك يعني؟ ده التاني مفهوم الحياه بالنسبه له فيها ايه غير الخمره والسجاير والحاجات اللي مش كويسه؟ هتعمل ايه تاني؟ عايش تعمل ايه؟ انت بالنسبه لنا واحد غريب، واحد مش كويس، واحد مخه ضارب. ده العالم بيبص لنا كده. ولذلك لاحظوا ليه بيتعبوا اولادنا في المدارس ويتريقوا عليهم شده هجوم عليه؟ لان الشيطان هايج ازاي الناس دي بتنادي بالمبادئ دي ويفرحوا جدا بسقوطهم واننا نبقى زي بعض. الشيطان ما يعجبوش كده ابدا. فطبيعي اننا نتحارب، فاذا تحاربنا ما تستغربش. لذلك يبغضكم العالم، انتم لستم من العالم. ولذلك اذا العالم هاج علينا واتريق علينا زي عواجيز الفرح دول، كان الحل ربنا قال لهم ايه؟ سيبكم منهم وافرحوا بيا وان انا في الهيكل بتاعكم. مش المهم فخامه الهيكل، مش المهم انه يعجب الناس اللي بره، مش لازم تعجبوا الناس اللي بره، كفايه ان انتوا عاجبيني انا. وهكذا كان منهج القديسين. ابو مجار مره اتهموه بالزنا مع واحده كانت بتولد، حبلت من شاب، قالت لهم هو الراهب ده. جريوا على ابو مقار بهدلوه. ادي الرهبان واللي قلنا كويسين ضربوه وبهدلوه. ما اهتمش. جت الست تولد، ربنا وقف ولادتها، هتموت، قامت اعترفت انها اتهمت الراهب بالغلط. جريوا عشان يعتذروا للراهب، عمل ايه؟ ساب لهم الدنيا وهرب. ليه بقى؟ انا رايكم مش هو اللي يهمني، ما انا عارف ان ربنا عارف ان ده كلام فاضي، المهم عندي راي ربنا. لاحظوا احنا بنعمل ايه في حياتنا؟ يهمنا راي الناس. واحد من القديسين قال جمله صعبه قوي، قال لك لو واحد لا مؤاخذه يعني رايح يسرق من عند الجزاره ولقى كلب هيهوهو عليه، ما بيرضاش يسرق. لكن لو لقى ما حدش شايف، يقول له ربنا بس اللي شايفك، ما بيهموش. شفتوا انتوا بتعاملوا ربنا ايه؟ تخاف من حيوان وربنا مش مهم. انتوا خلاص بقيتوا مخافه ربنا مش في قلبكم. ولذلك المهم جدا، بل المهم جدا جدا، اننا نهتم براي الله مش براي الناس. مش مهم فخامه الهيكل من بره انه يعجب الناس ويبقى فخم، المهم ان ربنا موجود فيه. المهم تهتم براي الله مش براي الناس. انا مبسوط جدا ان انا كنت معاكم النهارده، وارجو ما اكونش يعني خدت وقت زياده، ولكن شكرا لمحبتكم.